محمود لا شريك له وقلنا شيء بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وطاعتك وإسلامك ومحبتك يا الله اللهم شرفنا بتقوى جملنا بالعافية وارزقنا الجنة يا رب العالمين اللهم اوصل الفضل ما قرأناه من كلامك العزيز وفي عبد القادر الجيلاني وصفاص العزيز سميناه في سيدنا الشيخ مطران صاحب علي الله وصفاص العزيز سميناه في سيدنا الشيخ مطران محمد صاحب علي الله